يلا كمل كمل. okay تعالوا نصور كواليس. يلا لهيدا عشان اللي بيسالنا كيف بنعمله. اول شيء هاي البطيخه، okay هاي السكينة خلوا بابا او ماما يستعملوها. حنقصها بس ما حنقصها كلها. ليك شو بنعمل؟ ليكو بنفتحها لدرجة انه يعني بدها تنكسر. سمعتوا الصوت؟ okay يعني يصيروا البنات قادرين يضربوها ويكسروها. هيك بيطلعوا جودي وكايا كثير قوية. مزبوط؟ اصلا هن جودي وكايا قوية، بس انه اكيد ما حيعرفوا يكسروا بطيخه بدون ما انت بدك تكسريها؟ شوفوا. okay خلوا اول شيء كيكي تكسرها، okay، لانه دودي كسرت كثير بطيخ عنا بالقناة. okay، واذا ما عاملين subscribe عملوا subscribe. عم صور كواليس لتشوفوا، واذا نزلت الفيديو حنزله يمكن على صفحة حسن ونور، بس روحوا ادعموا جودي كايا ونايا، اسمها الصفحة جودي كايا ونايا. شوفوا هلا انا قصيتها، يعني انجا يدقروها البنات تنكسر. جاهزين نعملها مع كيكي؟ يلا كيكي جاهزة؟ 3 2 1 اكشن. طلع بالكاميرا وتضحكي، يلا اعملي لهم الاكلة، يلا سيت جاي انا. yummy yummy. Candy؟ No candy. كسري كسري البطيخه كيكي. No candy. يا عمي كسريها مع سعدية. No، شو عم بصير هون؟ لا لا لا. طلعوا بالكاميرا، طلعوا بالكاميرا. Yes. قولوا bye bye. لحظة، هاي كانت كواليس، ان شاء الله تكونوا عرفتوا كيف بنكسرها هيك. Bye كيكي، bye دودي. Bye.